يعني لك الإمام علي؟ الله صديقي، ثق ولو أنا يتهجمون علي. قبل فترة نشرت العالم تشوفه إمام ومعصوم مفترض الطاعة، بس هذا أنا أشوفه بيه، بس مو هذا الجانب اللي يخليني قريب منه. ثق الإمام علي صندوق أسراري، ثق مشاكل العاطفية أروح أحكي لها العاطفية وما أخاف وارجع مرتاح. أنا من كنت صغير رحت ويا أمي وما فاتت زارت، قلت لها يما ليش؟ قالت عندي نذر. قلت لها زين غير تزورين، أنا صغير. قالت لي لا يما هذا شيخ، والشيخ لما يريدون من عنده شغلة ما يشربون قهوة. الله شاهد لحد الآن وأنا بهذا العمر من أروح أنذر وأريد شيء ما أطب أزور. فذاك اليوم كتبت ثالث خميس أتعنى لك بعتابك وما زورك. الله. من تلتفت لابنك علي ساعتها فك نذورك. مو مسألة رحمة وعفو، بس أنا معتبرك أبو يا شيخ يا معلم البدو، أنت انبياء الشورك. الله الله. يا أبويا تعبنا الوقت والظلمة حاطتني وقصت، محتاج فزعة نورك. هاي علاقتي بالإمام علي.